ثاني الثلج يطيح. نديروها marche، نلقاو شوية الثلج. زاد القهوة حارة شوية هاد المرة. خليت الشرجم محلول، بنادم راه ما كيفكرش. نزلت خليت الشرجم محلول، الطوموبيل خليها الثلج. كل عام شد الطريق كله يطير. لازم ندوز الطوموبيل من lavage، تغسل شويه، يكون مرطب بحال هكا كيجمد كتر، كدوز تغسل. And I'm feeling good. كاينه واحد البحيرة هنا كتعجبني بزاف، غيكون فيها واحد المنظر خرافي. واو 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 واو، يا ربي السلام. كتبان لكم؟ شوف شوف شوف. هادي راه كلها تلهيتش، كله البيض راه كله بحيرة هنا. ترى دازت الجهة الأخرى حتى هي. هاد المنظر واعر خرافي صح. يلا خلينا نحيد من هنا قبل ما نولي واكل شي بروسي هنايا. هاد البحيرة هنايا حيت كيديروا منها الماء الصالح للشرب، ممنوع تدوز من هنا. راح حطيت الطوموبيل لتحت. هادو راه كيدوزو من حدايا هنا بحال الا كنت في l'autoroute. ها البحيرة، ها. من هنا راه كتبان حسن. نعم سيدي الطبيعة. والتمال هذا كيدور هنايا وكيصور في راسو، التسير دخل زرق راسك دابا. ها الباب اللي قلت لكم، شتا كتدخلوا من هنا، ولكن راه ضروري خاص تاخذ واحد الرخصة من المدينة. دابا نقدر ندخل، راه ما كاين حتى حد هنا، فهمت؟ ولكن الا دخلتي شي هاد البلاكه اللي دايرين هنا، ها هي حاطينها no trespassing. مادام كيحطوا هذيك والباب مسدود، راه الا دزتي عامل تما من جنب الباب ولقاوك لداخل، سير حط الشيك ديالك ديال الخدمة واش خدمتي، سير حطوا ليهم، حيت هذاك هو البروس. وغروب الشمس، على منظر تبارك الله الصراحة. غير هو راه كاين البرد، خلي الشمس تغركم. اي اي اي، يلا let's go. والدراري شوفوا سنة سعيدة، راه 2025 دابا دخلت هذا الفيديو هذا اللوحو صافي. ان شاء الله غادي نرجع للقناة مية في المية ان شاء الله، ديما فيديوهات. وما تنساوش في التعاليق تلوحوا لي البلايص اللي بغيتو تشوفوا، او لا افكار ولا اي حاجة، ما تحشموش، لوحوا لي في ال commentaire تحت.